بسم الله الرحمن الرحيم. اشتغل النهاردة الساين لو، درس التاني في التريجونومتري لتانية سنة. الساين لو بيقول ان لو في ترينجل ABC زي ما اتفقنا قبل كده، السايد اللي قصاد انجل A هو سايد A، B سايد C. الساين لو اللي بيقول ان ال A over ساين A equal B over ساين B equal C over ساين C equal كمان 2R. ايه هي الR؟ الR هي radius of the circle of triangle. circle اللي هتعدي على vertex of triangle. الR هي الراديوس بتاعتها. الشكل ده ممكن انا اكون منه قاعدة البروبورشن اللي اخدناها قبل كده. ممكن اكون منه اشكال تانية للبروبورشن. ممكن اجمع A plus B تبقى over sin A plus sin B equal، او A ممكن اجمع التلاتة مع بعض over sin A plus sin B plus sin C. ممكن اضرب واحد في 2 مثلا 2A واعمل minus C يبقى 2 sin A minus sin C and so on. اقدر اكون اي حاجة، وطبعا ده بنكونه حسب الجيفن اللي هيبقى موجود عندي في الايه في المسألة. طبعا اكيد هيسألني على السيركل، فلازم ابقى فاكر circumference of a circle 2 by r، الاريا of a circle by r square. قلنا قبل كده الترينجل نفسه بقى البريمتر بتاعه هو A plus B plus C، والاريا بتاعته بتيجي half اي two side AB sin ال included angle، او half BC sin A، او half AC sin B. وكمان بتيجي من قاعدة هيرون قلنا ال S equal half البريمتر، والاريا في الحالة دي هتكون equal S وبعد كده S minus ال A السايد الاول، بعد كده S minus ال B السايد التاني، وبعد كده S minus ال C السايد التالت. لما نيجي نتعامل مع المسائل فاحنا هنتعامل دايما من منطلق ان احنا اخدنا قبل كده الكوزين لو، والكوزين لو قلنا مش هينفع نحل المسألة غير لو معايا 3 سايدز او 2 سايد وانكلودد انجل. طب الكلام ده لو مش موجود يبقى الافضل ان احنا نتعامل مع الساين لو. الساين لو هو كل ما عدا الحالتين دول نقدر نشتغل بيها عشان نطلع الاجابات اللي موجودة عندنا. بعض المسائل اللي موجودة على الكلام دوت بيقول ان ترينجل ABC، اول سؤال ترينجل ABC measure angle A 30 و BC equal 6. قاعدة بتقول ان A over sin A equal B over sin B equal C over sin C equal to R. طب ايه اللي مطلوب عندي؟ المطلوب B over sin B اللي هي المفروض كمان equal A over sin A. فلو انا عوضت عن A و sin A يبقى انا جبت B over sin B. طيب ال A موجودة لان خلي بالك الترينجل ABC السايد BC اساسا احنا بنسميه سايد A، اذا BC اللي هو مديها دي هو كأنه بيقول له سايد A equal 6، فبقت 6 over sin A اللي هي ب 30 هي نفسها B over sin B. طب sin 30 بهاف دي هتطلع equal 12، يبقى B over sin B هتطلع 12 وتبقى الإجابة الأولى. السؤال التاني ترينجل XYZ بيقول عايز XY to YZ equal كده. طيب المفروض القاعدة هتبقى X over sin X Y over sin Y Z over sin Z. طيب مين السايدز اللي هو قالها دي؟ لو ده ترينجل X Y Z فسايد X هو YZ، سايد Y هو XZ، سايد Z هو XY، دايما الحرف التالت بتاعه. اذا هو لو عايز XY to YZ، XY ده هو سايد Z وYZ هو سايد X، هو عايز Z over X، Z over X، Z over X هيبقى ساين Z over ساين
اكس، ودي هتبقى هي الاجابة. السؤال الثالث كوادراترال ايكوالاترال تريانجل اكس واي زد. تريانجل اكس واي زد عشان يطلع ايكوالاترال يبقى كل انجل ب 60 وكل السايدز قد بعض. هو بيقول لي السايد ب 10 روت 3. اذا معايا تريانجل كل الانجل ب 60 عشان ايكوالاترال وكل السايد ب 10 روت 3. طب عايز الدايمتر. طب انا لو سميت ده ادي اكس واي زد، قاعدة بتقول اكس اوفر ساين اكس واي اوفر ساين واي زد اوفر ساين زد ايكوال 2 ار اللي هي الدايمتر. اذا لو جبت اكس اوفر ساين اكس هبقى جبت الدايمتر. اكس نفسها هتطلع اللي هو اي سايد من التلاتة دول اللي هم اساسا كلهم ب 10 روت 3 اوفر ساين اكس اللي هي ساين 60 ساين 60 روت 3 على 2 دي كلها هتطلع ب 20. يبقى الدايمتر او ال 2 ار ايكوال 20. السؤال الرابع تريانجل اكس واي زد بيقول 2 ار ساين اكس. طيب القاعدة بتقول اكس اوفر ساين اكس واي ايكوال اوفر ساين واي زد اوفر ساين زد ايكوال 2 ار. فلو انا ضربت سيزور هنا هتبقى اكس ايكوال 2 ار ساين اكس، وبالتالي الاجابة هتطلع ايكوال اكس. طبعا خامس متكرر معاه فخلاص. السؤال السادس radius length of the circle r هو عايز y over 2 sin y. طيب نفس الفكرة معايا تريانجل x y z يبقى x over sin x y over sin y z over sin z equal 2r. دي القاعدة. طب هو بيقول لي انا طالب منك تطلع y over 2 sin y. اذا انا عايز ازود 2 تحت هنا. ما دام هزود 2 تحت هنا يبقى لازم ازود 2 تحت هنا. يبقى y over 2 sin y equal 2r على r اللي هي equal r. يبقى الاجابة equal r. السؤال اللي بعده نمبر 7 a over a plus b equal sin a over not. طيب القاعدة بتقول a over sin a b over sin b c over sin c. فوق a فعشان كده كتبنا sin a. طب تحت a plus b يبقى هنكتب sin a plus sin b. شغل من شغل البروبورشن بتاع زمان. اللي بعدها نمبر 8 3 sin x equal 4 sin y equal 2 sin z. وعايز x to y to z equal كام. طيب ما ده برضو قانون الساين لو. انا عايز اوصل له قانون الساين لو. طب قانون الساين لو بيقول ايه؟ بيقول x over sin x y over sin y z over sin z. وممكن العكس تبقى sin x over x sin y over y sin z over z. طب عشان اوصل للكلام ده لازم الارقام دي تنزل تحت. طب عشان تنزل تحت لازم اختار رقم ينفع يتعمل simplest form مع ال 3 وال 4 وال 2 زي ال 12. لو انا عملت divide ال 12 وابتديت اعمل simplest form 3 مع ال 12 دي هتتشال ودي هتبقى 4. 4 مع ال 12 4 هتتشال ودي تبقى 3. 2 مع ال 12 دي هتبقى 6. اذا بقت sin x over 4 وساين y over 3 وساين z over 6. يعني x to y to z بقت 4 to 3 to 6. سؤال نمبر 9 sin a over 3 2 sin b over 5 sin c over 4. الفكرة كلها في الجزئية دي عايزة تتشال عشان اجيب a to b to c. طب اشيلها ازاي؟ برضو هعمل ديفايد. بس عشان اعمل ديفايد لازم اعمل في كل. يعني لو زودت هنا تحت 2 يبقى ازود هنا تحت 2 يبقى ازود هنا تحت 2 تبقى ساين a ودي بقت 6 ودي 2 هتشيل ال 2 تبقى ساين b over 5 ودي تبقى ساين c over 8 وتبقى الإجابة بتاعتي 6 to 5 to 8. سؤال نمبر 10
سيركل الدايمتر بتاعتها equal 20، يعني 2R equal 20. وبيقول لي باصص ثرو acute triangle البي سي equal 10. قلنا البي سي equal 10، البي سي هو سايد A، رسمت التريانجل اهو A B C، البي سي هو سايد A، سايد A equal 10، عايز ميجر انجل A. طب القاعدة بتقول A over sin A equal B over sin B equal C over sin C equal 2R. طب انا هاخد دي مع دي، ال A اللي هي ب 10 over sin A اللي انا مش عارفها equal 2R اللي هي ب 20. سيزر هجيب sin A، sin A بقت 10 على 20 بقت equal half. شفت ساين المفروض نطلع اجابتين، واحدة سيتا وواحدة 180 ماينس سيتا. ليه؟ عشان الساين هنا بوزيتيف وهي بوزيتيف في التو كوادرانت دول، الفيرست والسكند، وبالتالي ممكن الاجابتين. طب لما اعمل شيفت ساين هاف هتطلع 30، يبقى ممكن 30 وممكن 150 ماينس سيتا. انهي صح؟ الاتنين كانوا ممكن يكونوا صح الا ان هو قال كلمة اكيوت يبقى انا خلاص دي ما عادتش تنفع، والانجل 30 هي اللي هتكون الاجابة الصح بتاعتي. سؤال نمبر 11. اكس واي زد تريانجل ميجر انجل اكس واي زد تريانجل ميجر انجل اكس 80 ميجر انجل واي 60. سايد زد ده المفروض الزد وده الاكس وده الواي، سايد زد ايكوال 10، عايز اكس وواي. طب دي مش قاعدة الكوزين لو، لأن معيش 3 سايد ومعيش 2 سايد وانكلودد انجل، يبقى دي الساين لو. أول حاجة في الساين لو هجيب الانجل التالتة، معايا 2 انجلز 80 و 60، هجيب الانجل التالتة هتبقى 40. تاني حاجة هبتدي أطبق القاعدة بتقول إن اكس اوفر ساين اكس اللي هي ساين 80، واي اوفر ساين واي اللي هي ساين 60، زد اوفر ساين زد، الزد ب 10 وساين زد اللي هي ب 40. طب خلاص بقت كده أقدر أجيب الاكس لما أضرب سيزر 10 في ساين 80 على ساين 40 واحسبها بالكالكوليتور، واقدر اجيب الواي 10 في ساين 60 على ساين 40 واجيب الحل بتاعي. السؤال اللي بعده زيه بالظبط، هو عايز الجريتست سايد، نفس الفكرة بالظبط، يعتبر 12 ملي تريانجل اي بي سي، ده A ده B ده C، ميجر انجل A ب 40، ميجر انجل C ب 80، سايد B ايكوال 10، وعايز الجريتست سايد. طب هجيب الانجل التالتة، والانجل التالتة ادي 8 و 40 دي هتبقى 60. تاني حاجة هبتدي اطبق قاعدة الساين، A مش موجودة اوفر ساين A اللي هي 40، B ب 10 اوفر ساين B اللي هي 60، سي مش موجودة اوفر ساين سي اللي هي 80. طب اقدر اجيب الاي والسي. طب هو عايز الجريتست، قلنا الجريتست اللي قصاد اكبر انجل هو اكبر سايد. طب اكبر انجل سي يبقى اكبر سايد هو سي، يبقى انا هجيب السي 10 في ساين 80 على ساين 60 واطلع الحل. السؤال اللي بعده نمبر 13. تريانجل اي بي سي، ده A وده B وده C، سايد A equal 7 root 3، ميجر انجل A equal 60. عايز الاريا والسيركمفرنس اوف سيركم سيركل، يبقى عايز يجيب الار. طيب A over sin A equal B over sin B equal C over sin C equal 2R. ال A معايا 7 root 3 وساين A هتبقى ساين 60 equal 2R، يبقى 7 root 3 على ساين 60 دي على طول هتطلع equal 14 equal 2R، يعني الار هتطلع equal 7 سنتيمتر. طب circumference of a circle هو عبارة عن 2 باي R، يبقى 2 في 7 equal 14 باي، والاريا هي باي R باور 2، نعوض عن الار ب 7 تبقى 49 باي. ممكن اعوض بقيمة الباي 22 over 7 وممكن اطلعها بدلالة الباي. سؤال نمبر 14 نفس الفكرة تقريبا بس مع اختلاف حاجة بسيطة. مديني البريمتر اوف تريانجل A B C equal 40، ميجر انجل A 44، ميجر انجل B equal 66. طب انا اقدر اجيب كده ميجر انجل C
الاتنين دول ادنج هيطلعوا 110 ماينس 180 تطلع 70. معايا التلاتة. A مش موجودة اوفر ساين A 44. B مش موجودة اوفر ساين B 66. C مش موجودة اوفر ساين C اللي هي 70 equal to R. بس كده مش هقدر احل، فعايز استفيد بحته البريمتر. قال لها طب هو مين هو البريمتر؟ قال لي البريمتر هو A بلس B بلس C. خلاص يبقى انا هكون هنا A بلس B بلس C، ومادام جمعت اللي فوق هجمع اللي تحت، تبقى اوفر ساين 44 بلس ساين 66 بلس ساين 70. طب كده انا اقدر اجيب سايد A ده تايم ده ديفايدد ده. طب ال A بلس B بلس C هقدر اشيلها واحط مكانها 40 لان هو قايل لنا البريمتر 40. اذا ال A بقت 40 في ساين 44 على ساين 44 بلس ساين 66 بلس ساين 7. عملية سيزر بقى العادية، واقدر اجيب ال B بنفس الطريقة واقدر اجيب ال C بنفس الطريقة، برضو ما فيهاش مشكلة لحد دلوقتي. مثال رقم 15 يمكن هو شوية أصعبهم. area of triangle equal 450 measure angle B equal 82 measure angle C equal 56. find side A. طب الاريا of أي تو سايد AB sin C المفروض ده equal 450. يبقى ال AB ساين سي معايا اللي هي 56 هنقسم على 2. 450 divided half او نضرب في 2 يعني هتبقى 900. ادي ايكويجن علاقة ما بين A و B. نقدر نقول AB equal 900 على ساين 56 ونجيب العلاقة دي. بس عشان ما قداميش كالكوليتور مش عارف اطلع الارقام مظبوطة يعني. طيب ميجر انجل A مادام معايا 2 دول هيطلعوا 138 يبقى ال A هتطلع ب 62. قانون بيقول A over sin A فتبقى sin 42. B over sin B sin 82. C over sin C C مش موجودة وساين C اللي هي 56 equal to. طب من الاتنين دول اقدر اجيب كمان علاقة ما بين ال A وال B. اقدر اقول ان ال B equal A في sin 82 على sin 42 واطلع علاقة ال B equal كذا A لما اعمل sin 82 على sin 42. هحاول كده اعملها لكم كالكوليتور. طيب الاولى كانت 900 على sin 56 يبقى دي sin 56 وبعد كده 900 هي بس الحسابات اللي ما قداميش كالكوليتر 0.829 يبقى دي ب 0.829 يبقى انا هعمل 900 divided 900 divided 0.829 دي هتطلع تقريبا 1085.6. طب هنا برضو ساين 82 ساين بتاعتها 0.99 تبقى دي 0.99 دي ساين 42 0.67 تقريبا يبقى 0.99 divided 0.67 تطلع equal 1.488. هذه العلاقة التانية. بقى معايا علاقتين هعوض من الأولى في التانية. هعوض مكان البي بالرقم ده تبقى A في البي اللي هي 1.48 في A equal 1085.6
تبقى 1.48 سكوير equal 1085.6. تبقى 1085.6 divided 1.48 هتطلع ال A سكوير تقريبا 733.5. هاخد لها سكور روت عشان اجيب ال A سكور روت للانسر، هتطلع تقريبا equal 27. هي بس الحسابات عشان ارقامها كبيرة، وانا للاسف بس ما قداميش كالكوليتور فبحاول احسبها لكم كده. طيب ده السؤال نمبر 15. السؤال نمبر 16. مسألة نمبر 16 هو طالب الاريا اوف شيدد بار، رسم سيركل جوه ترينجل اي بي سي، الاي ب 40 السي ب 70 والسايد بي سي ايكوال 6، وعايز الشيدد بار اللي هو حوالين الترينجل، بما معناه هات الاريا بتاع السيركل كلها واعمل سبتراكت الاريا اوف ترينجل. هنشتغل على الترينجل الاول طبعا، 40 و 70 يبقى ده ب 70، يبقى التو سايدز دول ايكوال. هنحسب السايد A اوفر ساين A اللي هو ساين 40 ايكوال B اوفر ساين B ساين B ب 70 C اوفر ساين C وساين C ب 70. ال A ايكوال 6 اوفر ساين 40 ايكوال B اوفر ساين 70. نقدر نحسب قيمة ال B 6 في ساين 70 اوفر ساين 40، وكده حسبنا سايد بي اللي هو كمان ايكوال سايد سي. كده نقدر نحسب قيمة البي، نحاول برضو نحسبها. ساين 70 وساين 40 يبقى دي 70 ساين تايم 6 ايكوال اللي فوق دي هتطلع 5.64 ساين 40 0.64 يبقى 5.64 divided 0.64 تقريبا 8.8. طيب كده نقدر نجيب الاريا اوف ترينجل هاف اي تو سايد. هناخد ال A في ال B في ساين ال C. هاف ال A كان ب 6، ال B اللي هو 8.8 في ساين ال C اللي هي ب 70. حسبنا الاريا اوف ترينجل. كمان عايزين نجيب السيركل، الكلام ده equal to R. اذا لو حسبت اي واحد من دول equal to R، انا معايا ال A over ساين ال A اللي هو 40 equal to R، يعني 6 على ساين 40، 6 over ساين 40 ساين 40 كانت 0.64 9.3 divided 2. طيب الار كده لو انا حسبت ده equal to r وبعد كده عملت divided 2، الار هتطلع equal تقريبا 4.6 او 7 تقريبا. وبالتالي اقدر اجيب الاريا اوف سيركل. الاريا اوف سيركل equal باي ار سكوير، يبقى هتبقى باي في ار سكوير اللي هي 4.7 سكوير. اخر خطوه ان انا هعمل سبتراكت ما بين الناتج اللي هيطلع هنا والناتج اللي هيطلع من هنا عشان اجيب الشيدد بارت. السؤال اللي بعده اللي هو نمبر 17. اعتقد التشوز بتاعته كان فيها غلط. هو بيقول لي 4 ار دلتا اوفر اي بي سي. طب الدلتا اساسا ايكوال هاف اي بي ساين سي، فيبقى انا عوضت هتبقى 4 في ار في هاف في اي بي ساين سي على اي بي سي. اي بي هتتشال مع اي بي، وهاف فوق هتبقى 2 ار ساين سي على سي. من قاعدة الساين لو A over sin A B over sin B C over sin C equal 2R. انا اقدر اشيل 2R واحط C over sin C، ودي تبقى sin C over C multiply بعض، طبعا هتطلع equal 1. فالمفروض الاجابة 1، وطبعا الاختيارات ما كانش فيها 1 فالاختيارات فيها حاجة غلط. السؤال اللي بعده اللي هو نمبر 18 برضو تشوز 2B على sin B
ايكوال نقط ار. طب هو القاعدة بتقول بي على ساين بي ايكوال سي على ساين سي ايكوال 2 ار. لو انا عايز اضرب هنا في 2 يبقى لازم اضرب هنا كمان في 2، يبقى 2 بي على ساين بي ايكوال 4 ار، وتبقى الاجابة 4. سؤال نمبر 19. measure angle A 2 measure angle B 2 measure angle C 3 to 4 to 3 ومديني ال A equal 5 وعايز البريمتر. طيب احنا عارفين ان الانجل لازم يكون مجموعهم 180، فمجموع دول ب 10 ومجموعهم في الحقيقة ب 180، فاقدر اجيب measure angle A ده تايم ده divided ده هتطلع 54. measure angle B 4 تايم 180 هتطلع 72. measure angle C هتطلع 54. جبنا ال 3 انجل، بقى معايا 3 انجل ومعايا كمان سايد. خلاص اقدر اطبق قاعدة الساين لو A اللي هي 5 على ساين A اللي هي 54، B مش موجودة على ساين B 72، C مش موجودة على ساين C 54. نقدر نجيب ال B وال C، واذا جبنا ال B وال C نقدر نحسب البريمتر A بلس B بلس C. سؤال نمبر 20 نفس اللي عدى علينا قبل كده. 6 ساين A equal 4 ساين B equal 3 ساين C. عشان اوصلها لشكل القاعدة بتاعتنا اعمل ديفايدد رقم يشيلهم هما التلاتة، 12 يشيلهم هما التلاتة، تبقى بقت ساين A على 2 لما اعمل سمبلست، وتبقى ساين B على 3 لما اعمل سمبلست، وتبقى ساين C اوفر 4 لما اعمل سمبلست. يبقى الريشيو ما بين ال A وال B وال C طلع 2 to 3 to 4. يعني اقدر اقول ال A equal 2K، ال B equal 3K، ال C equal 4K. طيب هو مدينا البريمتر 54، البريمتر مجموعهم هما التلاتة 2K بلس 3K بلس 4K تطلع 9K، 9K equal 54، يبقى ال K equal 5. ال K equal 5 يبقى ال A بقت ب 10، ال B بقت 15، ال C بقت 20. هو كان طالب السايد زي. سؤال نمبر 21 كان بروف ذات ان الاريا اوف تريانجل ايكوال A سكوير ساين B في ساين C اوفر 2 ساين A. طب قلنا قوانين الاريا كلها اللي بالشكل ده معتمد على قانون الاريا اللي هو هاف AB ساين C او هاف BC ساين A او هاف AC ساين B، واحد من التلاتة دول مع قانون الساين لو اللي هو بيقول A اوفر ساين A equal B اوفر ساين B equal C اوفر ساين C equal 2R. بختار اي واحد من التلاتة واقول ان الاريا وليكن الاولاني هاف AB ساين C، وبعد كده بحاول ابص انا محتاج ايه وعايز اخلي معايا ايه. انا وانا شغال كده في حاجات انا محتاجها عشان تبقى شبه السؤال دوت. ساين سي انا محتاجها زي ما هي لانها موجوده في اللي انا عايز اوصل له، واكيد الايه انا محتاجها لانها موجوده هنا، يبقى انا عايز اشيل البي لانها مش موجوده. هشيل البي منين؟ من الجزء بتاع البي اللي هنا. طب هدخل مكانها ايه؟ انا ملاحظ ان انا في ايه زياده، يبقى انا عايز ادخل الايه. طب اذا البي من هنا ايكوال A ساين B على ساين A، هدخلها هنا تبقى هاف الاي زي ما هي، هشيل البي واحط ايه ساين بي على ساين ايه، ودي ساين سي. هاف ايه في ايه هتبقى ايه باور 2 ساين بي في ساين سي على ساين ايه، وهيبقى هو ده المطلوب بالنسبه لنا. نفس الفكره موجوده في نمبر 22. نمبر 22 اثبت ان الاريا اوف تريانجل equal ABC over 4R. برضه هعتمد على قانون من قوانين الاريا وليكن half AB ساين C، وقانون الساين لو اللي هو A over ساين A B over ساين B C over ساين C equal to R. هستخدم القانون ده. انا محتاج ايه عشان وانا بحل؟ انا محتاج الاي بي عشان هي موجوده معايا، يبقى انا عايز اشيل الساين سي، يبقى انا هستخدم دي. طب اشيل الساين سي وادخل مكانها الار، يبقى انا هستخدم دي. يبقى السي ايكوال من هنا سوري الساين سي ايكوال هتبقى سي على 2 ار. هشيل بقى ادي هاف الاي بي زي ما هي، هشيل ساين سي واحط سي على 2 ار. لو ضربت دول هتبقى اي بي سي اوفر 4 ار.
نمبر 23 واحدة من الحالات اللي هو بيديني تراينجل اي بي سي، يديني تو سايد بس مش انكلودد انجل، ده سايد A ب5 ده سايد B ب7 وميجر انجل A ب6. المسائل دي دايما بتروح لحالة من ثلاثة، يا اما يبقى عندي حلين يا اما عندي حل واحد يا اما ميبقاش عندي حلول خالص. طب ازاي؟ اولا هو ساين لو مش كوزاين لو لان انا ما عنديش انكلودد انجل. A اللي هي ب5 اوفر ساين A اللي هي ب60، B اللي هي ب7 اوفر ساين B اللي مش موجودة، وسي مش موجودة وساين سي مش موجودة. من هنا اقدر اضرب سيزر واطلع قيمة الساين. ساين بي ايكوال تبقى 7 في ساين 60 اوفر 5. لو جيت حسبت 7 في ساين 60 اوفر 5 هيطلع رقم 1 بوينت كذا، مثلا 1.2 او 1.3. ما ينفعش يطلع اكبر من 1. ده لازم الساين احنا واخدينها زمان هي والكوزين لازم يطلع رقم اصغر من ال1، وممكن تكون ايكوال 1 في بعض الحالات. وبالتالي الإجابة دي مش صح، وبالتالي المسألة دي هاز نو سوليوشن، ما تنفعش يكون ليها حل، وما ينفعش ده يكون أساسا تراينجل. نفس الفكرة تقريبا المسألة نمبر 24 لكن مع اختلاف. نمبر 24 solve تراينجل ABC side A equal 12 side C equal 7 measure angle A 27. تو سايد بس مش included angle، فهطبق قانون الساين لو. ال A اللي هي 12 على ساين A اللي هي 27 equal ال B مش موجودة على ساين ال B مش موجودة، ال C ب 7 على ساين C مش موجودة. اقدر اجيب ساين C ان انا اقول 7 تايم ساين 27 على 12. هطلع الاجابة بتاع الكلام دوت 27 ساين تايم 7 divided 12. الكلام ده تقريبا هيطلع 0.264. هعمل شيفت ساين هتطلع الانجل ميجر انجل سي تقريبا 15 ديجري وشوية. طيب قلنا لما نيجي اعمل شيفت ساين لازم اطلع اجابتين، يبقى لازم دي لها حل تاني. المفروض ان هي 180 ماينس 15 هتطلع واحده كمان 165. وممكن الحلين يبقوا صح وممكن واحد منهم يبقى غلط. اي شيفت ساين لازم اعمل فيها الكلام ده. طيب انا اوريدي معايا ميجر انجل ايه، دي طبعا ميجر انجل سي. انا اوريدي معايا ميجر انجل ايه ب 27، فلو معايا 27 و 165 اصبح مجموع الاثنين دول اكبر من 180، وده مش ما ينفعش في الترينجل. اذا دي اصبحت ايه ريفيوزد، واصبحت هو ده الحل الصح. ان انا معايا ميجر انجل A ب 27 وطلعت ميجر انجل C ب 15، يبقى اقدر اجيب ميجر انجل B 180 ماينس 15 بلس 27 هجيب ميجر انجل B وارجع اعوض واطلع بقيه الترينجل. اذا دي تاني حاله. احيانا في بعض المسائل كمان الحاله دي بتنفع ويبقى عندي حلين، وهو ساعات يجي يقول لي اثبت ان في ايه تو سوليوشن. مسألة نمبر 25 بيقول ان انا عندي ايسوسلس تريانجل ABC ميجر انجل A ب 120، ومادام هو ايسوسلس يبقى كل ميجر انجل هنا ب 30. اللينس اوف ريديوس مديني الار ايكوال 12. عايز السي وعايز الاريا. A مش موجودة اوفر ساين A اللي هي 120، B مش موجودة اوفر ساين B 30، C مش موجودة اوفر ساين C ب 30 equal to R اللي هي ب 24. اصبحت ال A equal 24 في ساين 120. ساين 120 هتطلع روت 3 على 2 فهتطلع 12 روت 3. و B و C equal بعض هتطلع 24 في ساين 30 اللي هي بهاف هتطلع ب 12. طلعنا السايد. طب الجزء التاني هو عايز غير السايد، هو عايز الاريا. طبعا الاريا اقدر اقول هاف A في B في ساين C مثلا هاف ال A وال B ال A 12 روت 3 وال C ب 12 في ساين ال C اللي هي ساين 30 وطلع الإجابة. آخر مسألة اللي هي نمبر 26 برضو مديني ريشيو ما بين ساين A تو ساين B تو ساين C equal to 4 to 5. يبقى ده تعتبر ال A بقت equal 2K، ال B بقت equal 4K وال C بقت equal 5K. مديني معلومة ان C minus B equal 3 ف 5K minus 4K equal 3 يعني ال K بقت equal 3. يبقى بقت ال A equal 6
البي بقت ايكوال 12 والسي بقت ايكوال 15. هو عايز الاي والبي، يبقى احنا كده جبنا الاي والبي. بقى معايا 3 سايد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.